حسان قال لي عايزك. مش معتيه حاجة منه زينة أبدا يا ودي. خير إن شاء الله. خير. خلاص. تفضل تفضل تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. عامل ايه يا شيخ؟ خير اخبارك؟ من يدي؟ عامل ايه يا شيخ خلف؟ جاي من جرقة والله بردان ولابس نظارة شبه بعض. جاي من جرجي؟ اه والله. جاي من جرجي في حد يلبس نظارة بالليل يا ولد؟ لا ما دي صفرة يعني عادي ما تخليك تشوف برضه. ايه اخبارك انت؟ الحمد لله تمام والله. تمام. عامل إيه؟ أخبارك أنت تمام؟ ما سألتش علي اليومين يا اخي قرفان وتعبان يا عم الشيخ والله. خير إن شاء الله. ليه كده خير؟ والله يا قرفان قلت اروح اول شيء مع الشيخ خلف. يا أهلا وسهلا. والله وجاي لك قرفان عليك. لا خير إن شاء الله ما تقرفش. الله يخليك. في حاجة حاصلة معاك يعني في البيت ولا حاجة؟ لا والله انا عايش يا شيخ خلف والامور كي خليها الله وبس. يعني المعايش ولا حاجة مع أبوك مع ناسك حاجة؟ لا والله حاصلة ما عايش معاك؟ بس والله. وجاي قرفان على كلمة النهارده اتقلب بالموتوسيكل جاي قرفان على كلمة حامل خلقاتي. من ناحية المعايش يا ولدي سهلة. ان شاء الله. الحياة عايزة عايز ايه يا عم الشيخ؟ عايزة عايز ايه؟ عايزة تكون منبسط من الداخل. في تمام. حاجة اسمها انبساط داخلي. طالما الإنسان انبسط من الداخل قضي الأمر، كل حاجة اتبسطت معاه. تتلاقى المعيشة بتاعتك أو الرزق بتاعك ربنا مبارك لك فيه، ربنا مسهله لك فيه، مفيش تعقد، سعيد في حياتك، مبسوط. تمام. طبعا انت الحزن مش عايز توصل، يعني مش عارف توصل للمرحلة دي. الله يهديك. مش عارف توصل للمرحلة الله دي. يهديك. ما هي صعبة بين الله عليك. الله صعبة دي. يديك الصحة يا عم طب الشيخ. أنا أقول لك على حاجة ممكن تفيدك. تفضل. تمام. تفضل. وحاجة بسيطة جدا. تفضل. تمام. تاخدهاش تفضل. باستهتار. لف اسمع الكلام. ما انت هي اللي جابك ورا. ما انا شافان راسك دي. ايوه. انت جدع. ليه عامل في نفسك؟ اقول لك قول لي ليه عامل في نفسك؟ الجو برد. الجو برد. ما هو صوتك اللي موديك التاعت. لف قوم. الجو برد الف فين تاني؟ اقول لك جاي قرفان. جاي قرفان. اه والله. تعرف تغنى؟ يا ريت. ما تعرفش حاجة خالص؟ لا أقول عايزك انت تقول لنا موال قصة عن الحكاية واللي حكيتها لك زمان. بتاعت الحب. طب لو قلت لك على حاجة يا ولد تفضل. تحفظها تعرف تحفظها في اليوم كم مرة أو تعرف تغنيه؟ عارف اقول لو سمعتك كذا مرة بيه بس طيب لازم تقول لو لي. انت غنيت هذي اعتبر كل حاجة اتحلت عندك. قولي. اقولها مرة واحدة. قولها مرة واحدة. تاخد بعضك وتتكل على الله. على طول. ما اشوفكش غير من بعد شهر 2. تمام. صدفة. ماشي. توكلنا على الله. توكلنا على الله. البت البيضة يا محلاها قمر بلالي، وانا اللي قلبي تمناها تكون حلالي، وعشقت عيونه ولونه ويا اخلاقه، بصت حواليا لقيته كتر عشاقه، صاحب مزاج صاحب معنى الفت بدونه البدارة، صاحب مزاج صاحب معنى كل يوم سهراني في حارة، إلا الهموم يسمعني إيدي ما تنطاف سجارة، ويوم من ذات الأيام ويتليس المسخرة، أنا معايا البكالوريوس هي في دبلوم التجارة، ما تعلمش أنا بحالي فكري وعقلي حيارة، من حبي صرحتي أهليه خدتهم ورحنا الحارة، لقيت ليها ناس غناي لكن ناس فقارة، رجعت مكسور الخاطر لكن كاتم في المرارة، أصحاب أعز مالي قالوا لي تفوتها خسارة، يا ابني اطلع الخارج يمكن ترجع بتجارة، أنا نويت على الخارج ودعت إخواني وأجدادي، قلت الزمن يمكن عايش أرجع لحب ولودادي، مدد مدد يا رب المعايش أديني قاصدك يا هادي، 5 سنين و6 شهور وأنا في الغربة بتعدادي، أحوش وأنا صايم على زادي، أنا قلت كده كفاية أديني حوشته بزيادة، لما رجعت من السفر أخدت أهلي ورحت الحارة لقيت ليها طفل وقدادي. الله اكبر عليك يا شيخ. عيش. والله السعادة الداخلية والله دخلها روحك المعنوية. انت اللي كاتبها يا شيخ خلف داي. هسه اول مرة اسمعها في حياتي دي. تأليفك انت واخراجك انت دي. أي حاجة أعملها لك قهوة شاي
ولا تعيش الخيال مع نفسك؟ ده عيش الخيال مع نفسك. اركب موتوسيكلك وممكن تروح جرجة تاني دي من غير سبب، روح وتعال وعيش. الله يلا صوت. ماشي يا عم الشيخ. السلام عليكم. حاول لا تتربح كلمات منها بس. ماشي. قلتهم انت ورايح جرجي ماشي. ان شاء الله انت وراجع خير، هتيجي مبسوط. توكل على الله.